كتبان القنطرة واقفة ما كتحركش، ولكن في الحقيقة كتحرك. بين ال tablier والدعامات les piles كاينين واحد المساندات ديال العزل الزلزالي، des appuis d'isolation sismique، بحال واحد المفاصل صغار. الدور ديالهم بسيط، كيشدوا الوزن، كيسمحوا بانزلاق خفيف باش يتصرف التمدد الحراري، dilatation thermique. وفاش كيوقع الزلزال كينقصوا حدة الضربة، كيطولوا مدة الاهتزاز، la période، باش الهزة تولي أبطأ، وكيهضموا شوية من الطاقة، كيديروا l'amortissement بحال واحد الايرباك ديال القنطرة. الانواع اللي كنلقاو غالبا هما من الرصاص مع الكاوتشو، كنلقاو aussi des pendules à friction بالاحتكاك، ومساندات منزلقه، des coulissants. ولكن الفعالية كتجي من التصميم المزيان، يعني dimensionnement خاص يكون مزيان، والصيانه الدورية ديما l'entretien، والمراقبة ديال ال vieillissement. الناس اللي خدموا في les ponts بهاد les appuis شنو ممكن تزيدونا كافاده؟